السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا الكرام في قناتكم العلمية الأولى والمتخصصة في تربية الدواجن، قناة تربية الدواجن مع ضياء الخلاوي. زي ما وعدت حضراتكم إن شاء الله بإذن الله تعالى في كل حلقة جديدة نقدم لكم معلومة مهمة جدا مفيدة جدا تكون أول مرة تسمعوها، وإن شاء الله مش هتلاقوها ولا هتسمعها ولا هتلاقيها في أي مكان تاني غير معانا هنا. النهارده ان شاء الله باذن الله هنتكلم عن الاسهالات يا جماعه، او الاسهالات في الفراخ. اولا بس عشان تبقى معانا في الصوره وتكون معترف، الاسهالات نفسها يا جماعه مش مرض، الاسهالات عرض لمرض. بمعنى ايه؟ بمعنى ان حضرتك مثلا لو جالك دور انفلونزا او اي حد اصيب بالانفلونزا فبيعطس، العطسه دي مش مرض، او ما بنجيبش علاج للعطس، احنا بنجيب علاج للمرض الاساسي مش للعرض. يبقى العطس عرض لمرض. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت جالك انفلونزا فالعرض اعراضه ان عندك عطس، عندك بنقول عليه سيلان في المناخير او افرازات من المناخير كده. دي الاعراض بتاعته، فاحنا بنتكلم على الاعراض. والاسهال دايما مش مرض قائم بنفسه، الاسهال عرض لمرض، فدايما لازم بيبقى فيه سبب للمرض. وعشان تخلص من الاسهال لازم تعرف سبب الاسهال الصح او التشخيص الصحيح للمرض اللي عامل او مسبب الاسهال بتاعك. يعني ما ينفعش تقول عاوز علاج للاسهال انما تسأل الاسهال ده سببه ايه وبعدين نشوف موضوع العلاج ده. يعني مثلا عندك يا جماعة، يعني مثلا عندك يا جماعة لما يبقى عندك كوكسيديا وتلاقي اسهال احمر، يبقى الكوكسيديا هي المرض مش الاسهال. الاسهال ده احد الاعراض اللي احنا بنقول زي ما بنقول عرض لمرض. اسهال عرض لمرض، وركز في الموضوع ده. المهم عشان ما اطولش عليك، اشهر حاجة ممكن تسمعها هي ايه؟ الاسهال الاحمر يبقى كوكسيديا، الاسهال الاخضر يبقى نوكاسل، الاسهال الابيض يبقى سالمونيلا. طبعا الكلام ده مش هنقول عليه غير صحيح، الكلام ده فيه جزء صحيح انما مش كله صحيح. بمعنى ان الاسهالات دي ممكن يكون في اكتر من مرض هو السبب ليها. المهم تشخصها صح، تعرف الاسهال الصح، تعرف المرض الصح عشان تعرف تعالج صح. الصح ايه؟ بص يا عزيزي المربي او اخت المربية، لازم تكون فاهم او عندك الموضوع بسيط كده. عاوزك بس بعيد عن تشخيص الامراض عن طريق اللون تعرف ان الزرق الاخضر بيكون جاي من الكبد وتحديدا المراره، وسببه صبغه البلفردين. اللون الابيض ده اليوريك اسيد وجاي من الكلى. اللون البني والاحمر ده عباره عن البراز وجاي من الامعاء، يا اما يكون افراز الاعورين. الشكل الطبيعي للاخراج بتاعك بيكون بني فاتح مع طبقه جيريه بيض. بني فاتح بلون العلف، الطبقه الجيريه البيضه دي اليوريك اسيد، اللي زي ما مجازا كده نقول عليها البول. وبشرط الطربوش الابيض ده زي ما بنقول اخراج بني فاتح عليه طربوش ابيض، ان الطربوش الابيض ده ما يزيدش عن تلت الاخراج، لان لو زاد عن تلت الاخراج يبقى هنا احنا داخلين في مرحله تانية من المرض، وليكن مثلا الكولاي ممكن يعمل العرض ده او الاسهال ده. في حاجه برضو اسمها الافراز الاعوري، ودي بتكون شكل اسهال بني وعليه رغاوي او فقاقيع زي ما بنقول من الاعلى، ودي حاجه بنلاحظها ممكن توصل معاك لنسبة مثلا 5 ل6% من القطيع، وديت ما بننزلهاش علاج، ده اسهال طبيعي بنقول عليه تفريغ اعورين طبيعي او حالات طبيعية في العنبر، ما ننزلهاش علاج. لكن للاسف في ناس بتشخص انها كوليستريدي وتنزل لها علاج، وده ما بتقطعهوش وانت بتهلك جرعة مضاد حيوي أو علاج على الأرض فقط لا غير، وممكن تضر بها قطيعة. الزرع في الفراخ يا جماعة ليه مسببين، ممكن تغيير في قوامه أو لونه أو شكله. سبب مرضي وسبب إداري متعلق بالعلف طبعا والمكان المحيط. إيه الأمراض اللي بتعملها الإسهالات؟ بص بقى، هو تقريبا بنسبة 100% يعني في الفراخ كل الأمراض، أي مرض يصيب الفراخ بيسبب إسهالات. فدايما تلاقي لا قدر الله عندك اسهالات يبقى في عندك مشكله مرضيه، فتروح تدور على المرض نفسه وتعالجه، مش بنعالج الاسهال وخلاص، لان الاسهال نفسه مش هيتعالج الا بعلاج المرض. المشكله كمان ان لو بتعتمد على لون الزرع عشان تشخص مرض معين، واشهر مرض مثلا هو الكوكسيديا مثلا مشهور بالزرع الاحمر. احب اقول لك ان في بعض الانواع الاميريا اللي بتضرب الاجزاء العلويه من القناه الهضميه،
على ما الدم اللي بتسببه يخرج مع الزرق يكون اختلط طبعا بالافرازات المعويه، وفي النهايه مش هيظهر لك زرق مدمم او احمر زي الناس ما بتقول. حتى ممكن ياخد الشكل الطبيعي كمان، لكن بلون برتقاني فاتح او بني فاتح جدا او الاشكال دي. فيبقى عندك اصابه وما انتش عارف اصابه بالكوكسيديا وما انتش عارف تعالجها، او ما انتش عارف اصلا ان عندك اصابه بالكوكسيديا لمجرد انك ما انتش شايف اللون المدمم او اللون الاحمر. الاسباب الاداريه اللي ممكن تسبب الوان الوان او اسهالات يا جماعه: عندك زياده نسبه البروتين ممكن تسبب اسهال، زياده استهلاك الميه بيسبب اسهال مائي، بعض الحقن مثلا زي الابراميسين مثلا ممكن يسبب معاك الاسهال، التجويع ممكن يسبب معاك اسهال مائي او ازرق او اخضر متماسك، تغيير انواع العلب بتسبب اسهال، واوقات اسهال برغاوي كمان، الاجهاد الحراري، بعد العلاج بالمضادات الحيويه في ميه الشرب، ولاحظ اسهال نتيجه خلل في الفلورا المعويه. طبعا انا عارف ان انت عاوزني اقول لك اسهال احمر يعني كوكسيديا، اسهال اخضر يعني نوكاسل. لا، مش هقول لك كده، بس خد معايا بقى المفيد والمهم وركز في الكلام اللي جاي. الاسهال الابيض يا جماعه بيكون نتيجه عطوب وخلل في وظائف الكلى. الاسهال الابيض بيكون نتيجه عطوب وخلل في وظائف الكلى، ودي بتعملها حاجات كتير قوي، زي مثلا عندك الاي بي، السالمونيلا، كوليستريديا، سموم الاوكراتوكسين، الجمبورو، النيوكاسل، الانفلونزا، املاح زايده سواء في الميه او العلف، التعطيش الشديد، الافراط في استخدام المضادات الحيويه. طيب الإسهال الأحمر بقى بدرجاته المختلفة أو ألوانه المختلفة وأشكاله المختلفة بقى: أحمر في بني في الألوان الكتير ده. عندك الكوليستيريديا، كوكسيديا، لوكولاي، الاستافلوكوكس، الأنيميا فيروس، نقص مناعة معوية، تهتكات جدار الأمعاء، بعض حالات الجمبور الحادة. ندخل على المهم واللي الناس برضو مشهور قوي في المزارع والناس بتشخصه خطأ وبتدخل نفسها في كوارث، هو الإسهال الأخضر. اللسان الاخضر سموم فطريه خاصه منها الافلوتوكسين، التجويع، الاجهاد الحراري، الاي بي والنكاسل، الانفلونزا، السالمونيلا في بدايه الاصابه، الافراط في استخدام المضادات الحيويه، تغيير العلف. يبقى عرفت كام مرض بيسبب اللسان الاخضر، فمش كل ما تشوف لسان اخضر تجري تقول نكاسل برضو. طيب ندخل بقى على المفيد، احنا لسه هنوضح حاجات اكتر كمان ان شاء الله، تابعونا وبدقه في المعلومات اللي جايه. الاسهال المائي: الإسهال المائي أملاح زايدة سواء في المية أو العلف، استهلاك مفرط للماء نتيجة إصابة معوية، التجويع، الزرق الأسود. أغلب الأوقات يعني مش بيكون إسهال، طبعا بيكون إسهال إخراج متماسك أو حمام متماسك، وده بتسببه السموم الفطرية، الكوليستريديا، الكوكسيديا، بعض الأمراض الفيروسية اللي بتعمل أنزفة داخلية، الليكولاي في الأعمار الصغيرة، خلايا جدار الأمعاء الميتة أو اللي بتتجدد، التخمرات في الأمعاء نتيجة التسمم بالأدوية أو خلل في مكونات العلف، الهباب الساقط من الدفاية، وده ركز معاه أوي. معظمنا طبعا بيدفي دفايات غاز أو جاز وبتكون بتدخن. بعد فترة الدخان ده بيعمل تراكم للكربون أو للفحم زي ما بنقول كده، فبيعمل الطبقة في الكوشه بتاعت الدفايه بتاعتك، وترجع تسقط، او مع شده الحراره المتعلقه الدفايه بتقع تحت الدفايات، بتيجي الفراخ تنكش فيها، بتبدا تاكل منها. دي بنسبه 90% هي سبب الاسهال الاسود اللي بنشوفها في معظم العنابر او اللي بنشخصها بكده. بس عشان ايه حبيت اشرح لك الموضوع ده بالتفصيل عشان تبقى فاهم الموضوع ده. تدخل بعض الادويه والفيتامينات والأحماض، عند استخدام تراب الفحم تحت الفرش، الناس اللي بتفرش تراب فحم بدل الجير، ده بيسبب الإسهال الأسود. الزرق الأزرق الكاتم يا جماعة تقريبا مش بيعملوا غير سموم البيتوريزم، أحد أنواع بكتيريا الكوليسترول. لو انت بقى شخصت الحالات ديت او فهمت الحلقة بتاعتنا النهاردة، اسمع الحلقة مرة واثنين وثلاثة، هتبقى فهمت الموضوع وفهمت ازاي ان اوقات قوي في نفس الدورة او في دورتين مختلفتين بيبقى عندك نفس لون الاسهال وبننزل علاج مختلف وكل مرة بيجيب نتيجة، او انت بنفسك بتاخد المعلومة مرة وبتنزل العلاج يجيب نتيجة وبعد كده ما عادش بيجيب معاك نتائج. لان زي ما قلنا الاسهال ده عرض لمرض، لما بيبقى حد متخصص بيعرف المرض او بيشخص المرض كويس فبينزل علاج متخصص للمرض اللي عندك،
فبكده الحمد لله من اول جرعه بتلاحظ نتائج او بيحقق معاك النتائج المطلوبه. انما بتروح تنزله من دماغك على الاسم ان هو نفس الاسهال او نفس اللون، خدت المعلومه وبنيت عليها بقيه المعلومات بتاعتك، للاسف بتبقى بياناتها كلها خطا، وبتنزل اكتر من نوع علاج واكتر من جرعه علاجيه، ومش بيحصل معاك اي تقدم في الحاله، بل يمكن تسوء معاك للاسف. وبعد كده ترمي اللوم على الكتاكيت او ترمي اللوم على الادويه او على العامل او على اي سبب ايا كان، بعيد عن ان انت السبب. للاسف انت السبب في اللي بيحصل او الكوارث اللي بتحصل، لانك بنيت معلومات او بتاخد معلومات عامه وما ما انتش عارف تفاصيلها، وبتبني عليها للاسف معلومات خاطئه. المعلومه بتبقى جزء، انت بتاخد جزء من المعلومه صح، وبعد كده بتبني عليه بقيه معلوماتك خطأ. فللاسف ده دايما سبب الكوارث في المزارع. يا رب أتمنى إن إحنا النهاردة نكونوا قدمنا جزء مفيد أو حلقة مفيدة تكون فادتكم. أنا عارف إن الموضوع كده لسه ما لمناهوش، لأن ما فيش موضوع هيخلص في حلقة ولا في اتنين، أو مرض أو أسباب مرض أو علاج مرض هيخلص في حلقة أو في اتنين. فانتظرونا إن شاء الله بإذن الله تعالى في الحلقات الجاية، هنقدم لكم معلومات أكتر، هنشرح كل حاجة بالتفصيل. وإن شاء الله معانا وكل المتابعين معانا وتابع كل الفيديوهات ما تسيبهاش، لأن ما فيش فيديو هيخلى من معلومات مهمة جدا ليك، وكل الحلقات بتكمل بعضها، او ماشيين في سلسلة للحلقات متكاملة علشان تقدر يكون عندك كل المعلومات الخاصة بالفراخ. وان شاء الله معانا، مش الكلام ده مش هتلاقيه في اي مكان تاني، لان هنا بنقدم اللي بيقدم الحلقات حد متخصص، وبنحطها في او بنتكلم عن المشكلة العامة او السبب بالظبط، وبنوضح لك كل الامور. الكلام ده مش هتلاقيه في اي حاجة تانية، مش مجرد مربي ربى دورة أو لم معلومة أو كلمتين من أي مكان وجاي يقدمهم لك. لا، هنا كلام علمي متخصص بنشرحه بطريقة بسيطة جدا سهلة جدا، وبنوضح لك كل الأمور حواليك أو الأمور والأسباب المحيطة بالفراخ، سواء من مرض سواء من تربية سواء من خبرات. كل ده بنقدمه لك في معلومة سهلة وبسيطة. أتمنى متابعة، أتمنى تعمل شير للحلقة، أتمنى إنك توصل الحلقة لأكتر عدد من المربيين علشان أكتر الناس تستفاد. وبكده أقدر أقول لحضراتكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.